السلام عليكم البنات، اليوم غادي نوريكم التقضيه ديالي ب 100 درهم شنو جابت لي. اول حاجة البنات، ما تنساوش تصليوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم التقضيه ديالي ب 100 درهم شنو جابت لي، بالحق غير من الخضر وفواكه فقط، يعني ما جبت لا اللحم لا جداد لا حتى حاجة، لا حوت لا حتى حاجه. غادي نوريكم غير الخضرة وفواكه فقط وشوية الحاجة البقال. اول حاجة البنات، جبت هنايا نص كيلو ديال القرعه، نص كيلو. جبت هنايا نص كيلو ديال الدجاجه، نص كيلو ديال الفلفله بالشكاره. بالحق انا كانت زايدة على نص كيلو، بالحق انا فيا واحد الطبيعة ملي كنهز الحاجة اللي عجبتني كنقولوا ما تنقصليش من ميزان اللي تماك حسبولي. هنايا نص كيلو ديال الدبنجل، جبت هنايا نص كيلو ديال الخيار. البطاطا البنات كنكثروا منها، انتم عارفين. عندي هنايا كيلو ديال البصله. جبت البنات عندي 4 الحبات هنايا ديال الفيتا، انتم كتشوفوا هذه غير نص الصباح، حنا ما كناكلوهاش البنات في مريقه وحتى في سكسو ما كناكلوهاش، ما نكذبش عليك الا واحد اختي اللي كتعجبها، ما حنا ما كناكلوهاش. جبت هنايا عندي 3 كيلو ديال البطاطا حمراء. بطاطا حمراء عندنا هنايا 6 دراهم وكاينه ديال 8 دراهم، هذه ديال 6 دراهم. وجبت هنايا العنب، العنب عندي هنايا كيلو ونص، هانتوما كتشوفوا تبارك الله مزيون وحلو. البنات انا في واحد الصنعة الحاجة عجبتني كنهزها وكنقولوا وزنا لي، ما كنبقاش نقولوا لا عطيني كيلو ولا هادي، كنوزن اللي عجبني انا وشهاني. جبت واحد الرمانه تكون هذه تقريبا فيها شي نص كيلو. وجبت تفاحات هنا 3 تفاحات تبارك الله نص كيلو هنايا، نص كيلو دبانه. جبت كرافس هانتوما كتشوفوا ان شاء الله نعدلوا بها الحريره باذن الله يا ربي. جبت هنايا نص كيلو د الروز الصفر. جبت البنات اخر الشعرية حتى هي نص كيلو. وجبت البنات نص كيلو سكسو اذا جاتني كان نعمل. المهم هادشي هذا التقضيه هذه ان شاء الله يا ربي غادي تقدني لمدة 10 ايام باذن الله يا ربي. حنايا البنات واحد الملاحظة، حنايا البنات ما كنتعشاوش، حنا عندنا الغدا اللي عندنا في الدار هو الغدا ضروري نتغداو، ما في العشية لا. حنايا في العشية كنعملو غير مريندا، غير شي حاجة بسيطة، اما اتاي وشي حاجة اولا بعض المرات كنعملو الشعرية بالحليب. المهم غير داكشي اللي بسيط، ما كنتعشاوش نهائيا. هذا ال système هذا مده وحنا متبعينه، ماشي غير دابا ولا شي حاجة. المهم البنات بالنسبة لمدينة طنجه تبارك الله عندنا الغلا البنات، الاثمنه طالعه في السما، غير الله يلطف بينا وصافي. اي والله كنتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو، واذا عجبكم ما تنساوش تبارطاجوه مع الاحباء وتقولوا لنا الاثمنه اللي عندكم في طنجه. والى الملتقى. البنات ملاحظة، هنايا البنات عندي 85 درهم، يعني شيت 15 درهم من السخره، وديك 15 درهم باذن الله يا ربي غادي نخبع، يعني بحال اللي خسرت 100 درهم كاملة. يا الله مع السلامة البنات، الى الملتقى. سلام. ماشي ديما كتكون راشقه ليا، مرة كنكون فرحانة ومرة كيكون طالع لي الدم، ما فياش اللي يهضر، ما فياش اللي يسمع الهضرة، هكاك الساعة لله. كاين اللي كيشوفني كيقول لي ظريفة، وكاين اللي كيشوفني كيقول لي قبيحة، وانا ما ظريفة ما قبيحة، انا ظريفة مع الظريفين وقبيحه مع القباح. تقدر ما تلقانيش في الوقيته اللي انت فرحان فيها وناشط ويا الافراح، ولكن تلقاني في الوقيته اللي تبغيني في الشدة. ماشي حيت انا ظريفة، لا، غير كنامن بداك المثل ديال فراش لولاد الناس فين يباتوا ولادك. تهلاو. فالحمد لله هو شكر لله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وكم من قلب ضاق ثم انشرح بفضل الله ورحمته، وكم من شخص كان في أشد المحن ففتح الله له أبواب الأمل وملأ قلبه وانت المليح راه باين، انت لاش غتبقى تصدع في راسك؟ ها تبارك الله، هو مبين راسو، هو كيبين لك اصاحبي. حيد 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 من الطريق. شوف شوف تبارك الله. وانت المليح راه باين، انت لاش غتبقى تصدع في راسك؟ ها تبارك الله، هو مبين راسو، هو كيبين لك اصاحبي. حيد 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 من الطريق. شوف شوف تبارك الله.